عليكم ورحمة الله وبركاته. أحلى وأغلى متابعين في الدنيا، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبتشوفوني وانتوا في أحسن حال. جايه لكم النهاردة بفيديو مشروع الفراخ البلدي الحر بتاعي. النهاردة يا جماعة هم عندهم عمرهم النهاردة شهر ونص وأربع أيام. زي الفل اهوت ما شاء الله. أنا طبعا مجوعاهم النهاردة ومعطشاهم أكتر، يعني شايفين موجودين على المية ازاي. طبعا انتوا عارفين المكون بتاعي البصل والثوم والليمون. انا دلوقتي في الايام دي من بدايه شهر 9 بقيت بحط لهم تقريبا يوم ويوم، لان انا خايفه قوي عليهم. وبصراحه من يوم ما شفت واحد فيهم عنده انتفاخ في المعده بالهواء انا اترعبت، فلازم اخد بالي واصحصح معاهم كده اهو. طبعا انا بحط لهم قدامكم الليمون اهو. بصوا يا جماعه، بمناسبه الليمون انا بشوف فيديوهات عجيبه كده. شايفين الليمون؟ بصوا الليمون عامل ازاي، فريش ازاي، ولا بايظ ولا اي حاجه. بصوا من جوه ليمون. انا بشتري الليمون ده كل يومين ثلاثه كده، لان انا بحتاجه في البيت. انتوا عارفين مفيش غنى عن الليمون، فيتامين سي، والليمون بيتشرب عصير وعلى الشوربه وفي معظم التتبيلات والاكل. فالليمون ده حاجه اساسيه في البيت. طبعا هحط لهم المكون الاول علشان هم بيجوا ياكلوه كده، وهكمل لكم حاجه بخصوص الليمون اهوت يا جماعه. طبعا انتوا عارفين ان انا مطلعه البط، ودول يحبوا يروحوا يلعبوا في المكان ده. اترك لهم كده المكون على الاكل ياكلوا براحتهم بقى ويشربوا. شايفين يا جماعه؟ ده الليمون. انا ايدي يا جماعه متوسخه كده، عزكم الله، من البصل والثوم. انا بشوف ناس تقول لك ايه، لو انت عندك حطي ليمون للطيور. لو انت عندك ليمونه كده مش قرفانه تحطيها على الاكل في بيتك، مفقعه كده فيها علامات بني مقربه انها تبوظ او باظت، والله يا جماعه بجد، واكيد انتوا سمعتوا الكلام ده، حطيها للطيور، ما ترميش حاجه خساره. ايه الهبل ده بجد يعني؟ انا بحط لهم ليمون يا جماعه من اللي انا بستخدمه لبيتي حاجه، يعني انا اسيب اللي هي الدبلانه شويه ليا، انتوا متخيلين، واحط لهم هم الفريش الحلو ده. ليه بقى؟ علشان الفايده كلها في الحاجه الطازه يا جماعه، الحاجه الفريش يا جماعه، الحاجه الفريش الطازه. لكن لو بقالها 3 اسابيع وناشفه وحالها مايل وريحتها متغيره، احطها للطيور مش هيستفادوا منها بحاجه بجد. الحاجه اللي هتحطها للطيور تبقى بصله مصحصحه كده كانك هتطبخها لنفسك، والثوم ما يبقاش برده مغيب عندك او فاضي كده او ناشف او لونه بني او متغير. حاجه تبقى فريش وطازه كانك بتعمليها لاولادك. والليمون نفس القصه، ريحته بصوا يا جماعه مش عايزه اقول لكم، انا بعشق الليمونه الخضراء دي، بعشق ريحتها وبعشقها يعني عامه. الليمون ده بيبقى ده ميعاده. كمان فتره كده مش هتلاقوا الليمون اخضر كده، هتلاقوه بقى اصفر وفيه ميه كتير كده وحجمه كبير. طبعا شغال بحبه برده، بس طبعا ما في لا يعلى بالنسبه لي على الليمون الاخضر الفريش اللي ريحته ملعلعه ده. دي مش النقطه الاساسيه اللي انا هتكلم معاكم فيها. انا بصوا يا جماعه، اليوتيوب فيه خلل زي ما انتم عارفين، انا دايما بقول الموضوع ده. القنوات الكبيره فاهمه الكلام ده كمان، والناس المتابعين للقنوات الكبيره عارفين. انا يا جماعه التعليقات اللي بيجي لي بيها اشعار وبشوفها برد عليها فورا يا جماعه. لو حد علق لي على فيديو وانا اتاخرت عليه شويه، والله يا جماعه مش تنطيط ولا اي حاجه، ده انا ما بصدق كده. شفتوا بقى الصراحه يعني بتاعتي، ما بصدق كده يجي لي اشعار اجري افتح اشوف مين واشوف الكلام حلو ولا اشوف سؤال ولا ايه. انتوا عارفين التعليقات الحلوه الايجابيه بتفرحنا وبتكبر بخاطرنا، ربنا يكبر بخاطركم كلكم يا رب. فوالله العظيم ما تزعلوش، في خلل في اليوتيوب اليومين دول. في ناس كتير قوي بتعمل كومنتات ما بشوفهاش. انتوا لو تلاحظوا ان انا اي كومنت بجري اشوفه وعافر كده واخش الاستوديو اليوتيوب واحاول اجيبه من جوه واشوف التعليق. لو انتوا يا جماعه حد فيكم عمل كومنت وانا ما رضيتش عليه، اكيد ما شفتوش يا جماعه، اكيد ما جاليش اشعار بيه، او اليوتيوب خفي عني لاسباب ما يعرفهاش بقى اصحاب اليوتيوب يعني. انا والله ما اعرف، بس انا حبيت اقول لكم في اول الفيديو كده علشان لو حد بيعمل لي كومنت او حاجه وما بردش عليه في سؤال او ملحوظه او انتقاد حتى، والله يا جماعه انا ما بشوف التعليق اللي بشوفه بجري ارد عليه واعمل عليه اعجاب وقلب، وببقى فرحانه وطايره من الفرحه بالكومنتات بتاعته. زي ما قلت لكم بقى نخش في موضوعنا. انا حطيت يا جماعه اهوت المكون بتاعي، كنت حاطاه اول امبارح. انا ماشيه يوم ويوم، ليه بقى؟ لاني بجد خايفه على الفراخ.
مش عايزه انصحكم وانا ما بعملش الحاجه لنفسي، لا طبعا انا بقول لكم الحاجه اللي انا بعملها لنفسي وفي فراخي وفي طيوري خطوه خطوه. ما ببخلش باي معلومه اعرفها، بالعكس انا يعني عايزه افيدكم 100%، يعني بكل معلومه عندي عايزه افيدكم بيها وعايزاكم تكونوا عارفين. واللي عنده اي سؤال يا جماعه يتفضل ويسالني. انا الناس اللي عملت لي اسئله في الكومنتات رديت عليها في الفيديو اللي فات واللي قبله واللي قبله، يا ريت تشوفوهم. الفراخ يا جماعه زي الفل، هي شكلها يفتح النفس على الصبح. الطيور يا جماعه لما تكون بصحه جيده كده وتتنطط كده وشقيه كده ونشيطه كده قدامك، بتفتح نفسك على التربيه وعلى الحياه عامه يعني. الناس الهاويه الطيور زي كده ما تحبش ابدا تشوف الطيور بتاعتها تعبانه او كسلانه او ما بتاكلش او كده، بتحزن يعني. انا والله فعلا يا جماعه لو لقيت الطيور كده مش عايزين ياكلوا او كده، بصوا بقى العاده السيئه دي يا جماعه، ان هو يقعد الفرخ ينكش البط ما بيعملش كده ابدا، استحاله البط يعمل الحركه دي، ان هو يقعد ينكش برجليه في الاكل كده. الفراخ بقى عايزه تطلع الحاجات الناعمه والحاجات اللي بالنسبه لها طعمها حلو، تقعد بقى تنكش في الاكل برجليها كده، توقعه على الارض عزكم الله. يقوموا بقى ياكلوا من اللي على الارض بعد ما يعملوا عليه فضلات، شايفين اهو. يقوم بقى يجي لهم ميكروبات في بطنهم واسهالات وكوكسيديا وقرف يعني احنا في غنى عنه بصراحه. بس هتعملوا ايه؟ الفراخ البلدي مشاكسه كده وعندها عادات سيئه كتير، تنكش في الارضيه وتنكش الاكل برجليها، عزكم الله. اهمت يا جماعه زي الفل. انا طلعت طبعا البط كل يوم، خلاص البط اشيله الباب ده كده، اركنه على جنب كده، هو لوح خشب كده، اركنه على جنب يطلع جري خلاص. بصوا بقى عرف الشمس واهوت، يا ريت يكون واضح، وعرف بقى مكانه ويشرب بقى الميه، وانا غيرت له الميه اهوت وحطيت له العلف بتاعه، اكل وشبع وزي الفل اهو. على يوم 27 في الشهر كده ان شاء الله يكمل الشهرين. وانا مستنيه فقس البط تحت، عندي بطتين راقدين على بيض فراخ وبيض بط. اتمنى كده يخرج ان شاء الله ويفقس كده معاكم واصوره لكم. انا في انتظار بقى، انا كده في الانتظار بقى، بنزل كل يوم كده، مره الصبح ومره بالليل في المتاخر كده على الساعه 12 او واحدة كمان. يا جماعه والله انا بتعب قوي، والله العظيم يا جماعه مش كلام وخلاص، انا بتعب قوي في الطيور عبال ما اعرف فكره فيديو اصوره لكم، ارد على سؤال، اطلع في الحر اصور كده. شوفوا دول بيتشمسوا ازاي فرحانين بالشمس، انا احبهم كده، بس يخرجوا بقى اخاف عليهم من الهواء الطالق بره ده وكده. عشان اصور لكم فيديو بتعب جامد يا جماعه والله. ودايما ببقى حريصه ان انا يعني الفيديو بتاعي، اي فيديو ليا لو كان حتى مدته دقيقه واحده، اللي يشوفه ويتفرج عليه يطلع بمعلومه عارفها، يطلع بمعلومه كويسه. طبعا دلوقتي انا عايزه افطر الفراخ البلدي وافتح عليهم، انتوا بتحبوا تشوفوهم برضو. بسم الله الرحمن الرحيم. اهو البط يا جماعه زي الفل، كلوا يلا يا جماعه عشان الفراخ هتطلع دلوقتي. فده انا مضطره بقى اشيل العلف ده من قدامهم، لان الفراخ لو طلعت هتاكله. اهو بسم الله الرحمن الرحيم. نحط في وشي على طول، يلا لا ما تخشوش هنا، ما تخشوش هنا، انا نسيت احط لهم، جايبه لهم فضلات النهارده، رز وحاجات كتير. اطلعي بصوا يا جماعه، رز وحاجات، بصوا وبقيت بطاطس وحاجات هياكلوها. طلع بس الفرخه دي، يلا اطلعي. طلعوا فضلات كتير عايزاهم ياكلوها، استنى عليهم شويه بالعلف، احط لهم بس عليها شويه عيش كده، رز بشعريه اهوت وبطاطس وفضلات بقى البصل والحاجات وقشور البصل والثوم والليمون والحاجات اللي انا لسه حطاها للفراخ التانية الصغيره. الشمس يا جماعه بتنشطهم وبتخليهم فل كالسيوم زي ما انتم عارفين كده. كله ده الاول وهحط لكم علف بعديها والله. الرز ده يا جماعه لما بياكلوه، انا ملاحظه يعني لما بياكلوا عندي رز ويشبعوا كده بيبيضوا البيضه حلوه وحجمها كبير، والرز بيحبوه، هم بيحبوا الرز الطيب قوي يا جماعه. الفراخ البلدي الكبيره اللي بتبيض دي بتحب الرز قوي، وانا على قد ما بقدر اللي يتفضل من بيتي طبعا بشيله في التلاجة زي ما شفتوه في الصينيه كده، واحطه لهم طازه كده فريش كده، لسه مطلعاه من التلاجة والله قبل ما اطلع ب10 دقايق. هي الفراخ يا جماعه طبعا هم زي ما قلت لكم، انا هشيل لهم الاكل احطه لهم قدامهم هنا علشان ياكلوا، احط لهم برضو اي ميه كده ولا اي حاجه يشربوا، علشان هم خلاص
اول ما بفتح عليهم كده بيجوا هنا بقى عند الشموسه من هنا عند الشباك، او ما هيجوا على الاكل. انا اول ما بقفل الاوضه عليهم وبنزل يا جماعه بيقبلوا على الاكل جامد اهو. بتشرب اهي، بيجي بيشرب اهو. بصوا هياكلوا هيتظبطوا هيملوا بطنهم الحمد لله. اللي عنده سؤال يا جماعه يسالني. وهرجع اقول تاني يا جماعه، لو انا ما ردتش على سؤال اعرفوا ان انا ما شفتوش، والله العظيم. وما ردتش على اي كومنت حتى لو كان انتقاد اعرفوا ان انا ما شفتوش. ويا رب ما يجيب انتقادات ابدا. انا عايزه نصايحكم الحلوه الجميله اللي انا بحبها. ومتابعيني الجداد شرفتوني ونورتوني، وعيلتي بتكبر بيكم حبايب قلبي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.